لعبة فري فاير حتى وين لقيت يعني انا هذا وين دخلت طولي هذوما في يعني طولنا السنة 3 ايام بزاف. هذه بطاقة المكعبات هذه راكم تشوفوا فيها، هذه تساعدنا بزاف. هذا ثاني كيف كيف المكعبات. والاخرى قايتك يعطينا اول حاجة هذه 5 ام ناحية متطورة. هذا ما كان هنايا MP5 و تصير وما طوناش لفة مجانية. هنا يعطونا سكنات، يعني انا بيها راني برا نصور، انا بيها مانيش ال setup تاعي، انا بيها. إذا واسمو مجاني نديرو هكا. حي دوك كنا حندو جوهرات 9 جواهر ونحرقو بيهم كش حادث. okay، نحو اسمه راح نولو ال serveur تاعنا. وخوتي هي شحن ماشي شي مليح. المهم هذا هو الفيديو، ما تنسوا تحطوا like واشتركوا ونشوفكم في المكان و peace out.